السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتكم مطبخ توريا كيتشن. اليوم غادي نحضر معكم الشيوه ديالنا كراطان بصوص طوماط والبيشاميل على الطريقه ديالي. هنا في الطنجره كان ديجا عندي الماء غليان، غنضيف عليه نص كيلو ديال لي باط، نضيف لهم مليحه، 3 ديال الورقات ديال سيدنا موسى، وشويه ديال الزيت بلديه اولا زيت روميه. من بعد غادي نحطوها تسلق. خديت انا واحد 5 ديال الحبات ديال المطيشه، قررتهم باش غنحطهم يتسلقوا لي مع مليحه وشويه ديال الماء. غادي نحطهم فوق البوطه حتى يتسلقوا، وغنرجع نحيدهم باش نطحنهم ونوجدهم نتوما معنا باش تشوفوا الطريقه كيفاش. من بعد عندي هاد الصدر ديال الدجاج غادي نقطعو طريفات. بالنسبه لهاد الكنور هذه انا ضفتها على لي بات ملي كانوا كيتسلقوا، رديت غير الطنجره تغلي، من بعد ضفتها فيهم. وهنايا خديت الدجاج ديالي، ضفت عليه 3 ديال الفصيصات ديال الثومه، ودرت له شويه ديال صوص صوجا. انا كنستعمل فيه حتى الموطارد ما كانش متوفر عندي، عوضته بنص كاس ديال ياغورت طبيعي. اللي كان متوفر عنده يستعمل حتى الموطارد كيجي فيه المذاق زوين. درت 1 راس معلقه ديال البزار ونص معلقه ديال السكنجبير وشويه ديال الزيت. استعملت انايا هنا بلديه، تقدروا تعوضوها غير بنباتيه. وصافي تخلطوا داك الدجاج وتخليوه يترقد بما وجدنا لي باط وصوص طوماط. بعد ما تسلقات ليا مطيشه طحنتها وصفيتها من دوك الزريعه ودوك القشيرات اللي كيبقاو فيها. ضفت ليها معلقه صغيره ديال التحميره، شويه تقريبا راس معلقه ديال البزار، وشويه ديال الزيت. ورجعت لهداك الدجاج ديالنا من بعد ما خليته يترقد، درته في مقيله هو باش غادي نشحرو. بالنسبه للبيشاميل انا ما عرفتش كيفاش ما تصورتش ليا ديك اللقطه اللي كنت كنوجدو معكم. درت له كيف ما كتعرفوا البيشاميل كيتخدم بالزبده اولا بالزيت. درت له 2 معالق ديال الزبده، تقدروا تعوضوها بزيت بلديه. 3 ديال المعالق كبار ديال الطحين، خليتهم فوق البوطه شويه، وضفت لهم نص لتر ديال الحليب وخلطتهم مزيان. السيترون ما كتضيفوهش كامل في الاول، كديروا شويه وتخلطوه مزيان مع داك الطحين
اللي كديروا في الاول حتى كيتطلق باش ما كيتكورش لكم، عاد كتكملوا نصيدوا ديال الحليب. بالنسبه للناس اللي ما غاديش يختار ليهم كيف ما بغاو، ما يوصلوش للقوام اللي هما بغاو، غادي ديروا تقريبا نص كاس ديال الحليب اولا ماء، وتزيدوا عليه معلقه كبيره ديال الطحين اولا معلقه صغيره ولا على حسب الختوريه اللي بغيتو، وتذوبوها مزيان وتضيفوها عاوتاني لهداك الحليب باش يزيد يتقال. ومن بعد ما طفيت عليه انا زدت له شويه ديال الملحه والبزار وداك نص كاس ديال الدانون اللي كان بقى ليا، وثلاثه ديال الفرماجات. الفرماج تقدروا ديروا اي نوع ديال الفرماج كان متوفر عندكم، فرماج حمر اولا مثلث ولا مربع اولا موتزاريل اللي كان. وزدت له شويه ديال الزعتر، درت شويه في صوص طوماط وشويه في البيشاميل. من بعد هنايا انا خديت ديك صوص طوماط خلطتها مع لي بات باش تشرب ليا كما كتشوفوا، خلطتهم مزيان. من بعد خديت الطاجين ديالي، درت نص ديال لي بات وشويه ديال طريفات ديال الدجاج. تقدروا في هذه المرحله هذه تزيدوا الطبقه ديال البيشاميل، انا ما كنفضلش نخلطو، كنبغي نديرو غير كطبقه اخيره من الفوق. زدت عاوتاني طبقه ديال لي بات وكملت بديك الطريفات ديال الدجاج اللي كانوا باقيين عندي، وكطبقه اخيره خدمتها بالبيشاميل. درت له البيشاميل، اللي كيبغي البيشاميل اكثر زعما يكون هذا يا اما يخلطوا مع لي بات اولا يديروا كطبقه من الوسط. من بعد صافي حكيت عليه فرماج حمر اولا تقدروا ديروا فرماج موتزاريل ودخلته الفران باش يتكراطينا، ونرجع معكم من بعد ما نخرجوا من الفران. وهذه كانت العشيوه ديالنا اللي وجدت معكم. شي خفيف نزربان كراتان دغيا وجدته. كنتمنى يعجبكم الفيديو، فرجه ممتعه.